سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تلقاكم بخير. في الفيديو تاع اليوم حبيت نجيب لكم pâtisserie ولا un cake يومي تقدروا ديروه كل يوم بمقادير بزاف اقتصادية وكاينه في كل دار. هنا نبداو بال sirop. درت كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع ماء. ال sirop هدايا يعني هذه هي la recette تاعو الاصلية. هنا في récipient نديرو 4 حبات بيض بدرجة حرارة الغرفة مع قرصة تاع الملح و la vanille. La vanille درت مغرف صغير. نديرو 4 مغارف كبار تاع السكر، السكر على حساب البيض. نطلعوهم مليح بال batteur حتى يبيض هذاك الخليط. لازم يبيض ويتضاعف الحجم تاعو. شوفوا كيفاش يولي. وهاد la recette هادية تاع جينواز، تاع roulé، تاع يعني تقدروا ديروا بها واش تحبوا، quoi que ce soit. هنا ندير 2 مغارف كبار تاع الكاكاو وزوج مغارف كبار تاع فرينه مع رشه تاع la levure ونبدا ندخل فيهم ب la maryse. ما نحبس هنا، نحي ال batteur باش ما يحبطليش الخليط وندخل فيهم بالعقل برك. هنا نتوما روحوا غير بالعقل، انا راني جريت الفيديو بصح نتوما حب genre من التحت للفوق، بصح بالعقل بالعقل. هنا كي تخلط لي كامل نفرغوه في سنيوه مفرشه papier cuisson. هكذا نسويو كامل هذاك البسكويت تاعنا ونجيبو موس نديرو هكذا خطوط، قلت لكم باش يطيبنا كاع في يعني مستوي من الفوق. هنا نطلعوا la chantilly. درت كاس تاع شونتيي مع نص كاس تاع ما بارد، تحبوا ديروا الحليب بارد. هنا نطلعوها très très bien بال batteur، يعني la chantilly كامل نعرفوا نطلعوها. هنا كي يطيب لنا هذاك البسكويت 7 دقائق برك، لا اقل ولا اكثر. شوفوا كيفاش يتنفخ. قلت لكم كي يطيب لنا نخلوه يبرد شوية ومن بعد نقسموه. انا كنت حابة نقسمو هكذا كيما راهو، حبيت نقسمو mais finalement جاني بزاف خفيف، donc قسمتو على زوج. نتوما سيو كيفاش تقسموه، يعني على زوج mais بالعرض ماشي بالطول كيما درت انايا. هنا نبدا نشمخ هذاك ال biscuit بال sirop تاعنا اللي يكون بارد bien sûr. كي تشمخ très très bien ندير له هذيك la chantilly. تحبوا ديروا la crème au beurre، يعني كيما حبيتو، لكم الاختيار في la crème اللي راكم حابينها ديروا في la tarte تاعكم. انا درت une tarte تاع les couples، voilà، يعني تاع un couple marié ولا حبيتي ديري هكذا un anniversaire ولا une soirée ولا مديت لك يعني la méthode. هنايا درت هذيك الفوقانيه وشربتها مليح مليح بال sirop. نبدا نزيد ن étaler ها très très bien بهذيك la chantilly. هنايا وريت لكم déjà كيفاش ن étaler في des vidéos اللي فاتوا. نحي هادوك les côtés اللي يكونوا ماشي شابين، يعني ماشي مسقمين، ونكمل نلصق. درت انا كاوكاو effilé، نكمل نلصق هذاك الكاوكاو effilé كامل مطروفات وندير des rosaces من الفوق كيما تحبوا، يعني الاختيار يقعد ليكم في التزيين. انا ما حبيتش ندير حاجة بزاف، حبيت ندير حاجة خفيفة برك و simple، وان شاء الله لي كامل نقدروا نديروها. هنا حكمت ورده تاع الصح، نحيت لها هذوك الوردات هذوك، لصقتهم هكذايا من الفوق. Voilà le résultat. وجات بزاف بنينه وجات تشهي، ويعني وكامل كامل راح تنجحوا فيها وكامل راح تقدروا تسيوها. دوك نقسمها لكم تشوفوها من الداخل وهاي ليك دايرة. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Et voilà les filles، انا لحقنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوناش ب les j'aime تاعكم، ولا راكي جديدة مرحبا بك، restez branchées، مازال كاين des vidéos بزاف شابين. À la prochaine ان شاء الله والسلام.